يجمع بينه جمعا ينتظم الأدلة كلها. فإذا نظرنا إلى رفع الصوت في المسجد نرى الآتي: أولا حديث النبي في خطبة الجمعة يرفع صوته في خطبة الجمعة. ثانيا ما ورد عن كعب بن مالك وابن أبي حضرد. ثالثا أثر عمر الموقوف عليه. رابعا كلكم مناجي ربه فلا يجهر بعضكم على بعض بالقراءة. ممكن يدخل في الباب لعب الأحباش بالحراب في المسجد، لأن اللعب يولد كلاما وصياحا، ونبدأ الجمع. فيقال إذا كان رفع الصوت في المسجد لعلة من تعليم أو غير ذلك جاز، وبقيد أن لا يشوش على مصلي من المصلين، بقيد أن لا يشوش على مصلي من المصلين. وفي الباب أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا صلى الصبح جلس في مصلاه حتى ترتفع الشمس حسنا، فيتكلم أصحابه بحديث الجاهلية فيضحكون ويبتسم. إذا قال قائل: هل يجوز رفع الصوت في المسجد؟ فالجواب: يجوز إذا دعت إلى ذلك ضرورة، ويجوز حيث لا تشويش على مصلي، ويجوز في غير مسجد رسول الله حتى تعمل أثر عمر. لكن يرد أيضا على أثر عمر أن لعب الأحباش كان في مسجد رسول الله، وأن جلوس الصحابة يتحدثون في حديث الجاهلية فيضحكون ويبتسم كان في مسجد رسول الله، وأن رفع الصوت أيضا كان في مسجد، يعني في الخطبة كان في مسجد رسول الله، وأن تقاضي كعب بن مالك كان في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لكن قيد ألا يشوش على مصلين، والله أعلم.